سلام سلام، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله تحويسه في الواعر، تحويسه بزاف بزاف شابه مع خياتي. Alors حبيت نديكم معايا اليوم ان شاء الله. رانا رايحين لميدينا بارك، ال parc جديد اللي حل في سيدي عبد الله. نخليكم تشوفوا la vidéo. هذا hôtel sportif spa، هذا normalement مازال ما حلوش، راه مغلوق. هذا ولا يحلو كاع الناس ولا غير les joueurs. قاسية ما قالوش. même stade bien مخدوم مليح. مزيان كيما كاش سخانه اليوم، نمشيو à l'aise. Alors منا كاين la piscine mais ماهيش تبان la rentrée، ومن هيكا كاين ال manège. هاي لك aqua parc des Palmes. وشنو تاع باش نروح نسقسيو على les tarifs. هيا voilà مكتوب هنا من الاحد الى الجمعة من 9 ل 6. الدخول مقصر للنساء والاطفال فقط، السن المحدد للذكور اقل من 12 سنة. ça fait bien 100% femmes، تعوموا à l'aise. شوفي women only. ها هي مكتوبة. Alors bon هنايا pour la piscine ما نقدرش نصور لكم لداخل puisque interdit هكذا، puisque كاين داخل غير نساء. Alors ما قدرتش نصور لكم، قالوا لي c'est interdit. Bon على les prix 300,000 للدخله، يعني الداخل ما عندي ما نقول. بلاصة بزاف شباب كيما راكم تشوفوا فيها هنايا. كاين هاد les jeux هادوما les toboggans، و même تاني الماكلة interdit، الماكلة تشريو من الداخل. Alors نسيو ان شاء الله كاش نهار ندير لكم vidéo spéciale لداخل، ونخليه bon soit نجي بكري ولا نقعد انا هي الاخرى باش غير نصور لكم لداخل وتشوفوا. Voilà mais انا bon دخلت دوكا شفتو كيما راهو هنايا في les photos، شوفوا هكذا. Voilà alors دوكا نخرجوا ونروحوا نروحوا ل côté تاع ال parc. مازال ما بداوش باقي les jeux، هم كاع مغلوقين. مليحة نروحو شوفوا هنا كاين الكافيتيريا شابه بصح، surtout كي مقيم كلشي ونبقى. Alors ال manège مازال ما حلش، راهي دوكا 3:30، هما يبداو على 4. حنا جينا شوية بكري نشوفوا واش عندهم كاع les jeux. يعني كاين هنايا غير pour enfants et bébés، تاع الكبار ما كاش بزاف. Voilà الحاجة اللي شابه كاين كافيتيريا، كاين sanitaire، كاين بيتزيريا. هادي piscine mais غالي فارغة مازال ما عمروهاش. Oui sinon فهم يبدلوه. هاي لا ما هيا بيبا هاي هيا روحي بيبا. تفكري ايامات الصغر. زينب جيت. Alors بالنسبة les tickets هنايا كاين لعبات ب 10,000 وكاين لعبات ب 20,000. Bon ما كاش هذاك اللي يبيع، en tous les cas كي يحل نزيد تاني نشوف لكم. شبيك اسيا؟ مازال ما حلش، نزيد نسقسي لكم bien. صافيك تاع الكبار كاين غير هذيك كيما هاد اللعبة في la grouette راهم دايرين فيها، راهم كاتبين 20,000، هذيك 20,000. Tamponnage ماشي مكتوب. Interdit البالون والدخان. Très bien. Normes de sécurité. Alors les enfants moins de 6 ans interdits pour les femmes enceintes. Âge entre 6 et 12 ans. مليحة. Accompagné d'adultes. خير. باش ما يصراولهمش كاع les accidents. شوفوا وين نتقهواو هنا، برجر يطاقس. Je pense pas كاين قهوة. بصح الديكور شباب. هنا بيتزيريا. ايه لتم مكتوب كافي. هذه بيتزيريا. هنا ماكلة برك. بصح piscine نجوها. شوفوا كش week-end ولا نجو. نحاول تاع samedi هذيك. Oui. C'est mieux هكا. مع الاول même ثاني الجمعة كانت واقيلا للرجال. انت عليك خدموا في لاشار. مازال ما بداوش هنايا. بالك على واحد نص ساعة ولا باش يبداو. هنايا تاع les crêpes les jus. صح. لا لا معليش. À la fin de compte درنا وعاودنا جينا لهنايا عند مول les crêpes. كوموندينا 4 crêpes banane. على شحال يديروا؟ في 35,000. وشنو تاني؟ وجبنا هادوما شويبس وكوكا والماء. Bon كيما هادوما ب 15,000، كوكا ب 8,000 والماء قرعه صغيرة 5,000. يعني des prix raisonnables par rapport les endroits واحد اخرين. ورانا نستناو في les crêpes. ماريا اسو. ندوقو les crêpes تاع سيدي عبد الله. الطابله كاع تشطح. تبان كي العجوزة. مزيان والله هايلين. هايلين. عجبوك بيبا؟ بزاف. Voilà. كان هنا وراح. بصحتكم. ودوكا وين راحوا؟ يلعبوا. واش يبان؟ Alors هنايا pour les tarifs كيما راهم مكتوبة، bon يمدوا لك هكذايا هكذايا. Voilà، في كل لعبه فيها 1000 دينار، 10 100,000. Voilà، bon دوك انا هنايا راني انا وثلاثة خياتي ب 1000 دينار. Voilà، ولعبه تاع 10,000 تمدولو ticket واحد، وتاع 20,000 تمدولو زوج. Voilà كيفاش يخدموا هنايا. هادي وشنو تهبط دوك؟ ايه حطيها هكذايا. Alors هذه هي اللعبة الاولى. هادي تقعد ومن بعد نروحوا لهاديك. خلاص نومو هكذا شدت. يا شيدة ماريا. زيد شوف. زيد. C'est bon ها. خلاص. خلاص شوفي مليح. شوفي كيفاش. ايه هي دقيقة. عسي عسي روحك. انا بديت ندير السمان انا. اي بدات اي بدات. بيبا. ايوا وجاي جدك. كيف الهوا زينب. عسي عسي. تجري هيا. عطات الزيارة عطات. خلاص دراهمنا. هكذاك خير. بصح شحال bien كي فارغ. Ça va اسيا؟ لا زعما كش بعد ضرب ماريا. Ça va ماريا. روحوا يما طلعوا، انا هنا ما نطلعش، انا هذه خفتها. Ah oui, بالك يسنالك يتخبطوا. راح تبدا اسيا allez. وش داكم تطلعوا؟ يا خا يا خا يا يما مساكن يا يما. Ça va ماريا؟ Ça va؟ قوت العياط. واش اسيا؟ Ça va؟ اسيا خلاص داخت اسيا. هكذا مليحة. اسيا ايه oui. شوفوا لي هنا les sanitaires ما شاء الله مقيين bien. هاو bien مقيين c'est beau. Même ريحة النقا فيهم. هذا كان الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ونحلكم شوية على خاطركم. Alors نقول لكم يعطيكم الصحة اللي شفتوا الفيديو تاعي حتى الاخر. ما تنساوش تخلوا لي petit like، ونتلاقاو ان شاء الله في les vidéos الجايين. دمتم اوفياء، وان شاء الله كاع تزوروا هذا ال parc هذا puisque راح يعجبكم. سلام.